حبايب قلبي، مساء الخير والعافية. حاليا انا بشارع المطبق يم اسواق الطيب، دا اسوق اسواق للبيت، فحبيت اشارككم اسواق اسواق الطيب. السلام عليكم، شلون شغلك؟ ما شاء الله، خليت الاهل يتصورون نسوان حنافله. بابا، ايش عندنا نقص هسه؟ اخذنا العجون والزيت وحب، بقى عندنا نقوصات. راشي ناخذ هسه، ومعلبات ناخذ. وهنا البنات هذا من عندي جبن مال بيتزا ودجاج يريدون وصدر، فهسه حيوصلون الولد. ما شاء الله، كل انواع اللحم عندهم، العراقي كله، ما عندهم لحم مستورد ما شاء الله. واكيد خبز الصاج والتوست وخبز الشعير، ما ننسى ابو السكر، اهم شيء ابو السكر. هسه هنا حاليا وقت الحساب يا تارك الصلاة، والله يم المحاسب من قال تنتهي جولتنا. شوف خير.